السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في قناتكم من نديزات. صلوا على رسول الله عليه أفضل الصلوات والسلام. اليوم حبيت نفتح موضوع مهم يخص الجزائريين ونوضح الحقائق لكل من يحاول أنه يشوه صورتنا. الفيديو هذا باش يكون رد على تصريحات بعض التونسيين اللي قلوا من الدورة تاعنا في دعم تونس قبل وبعد الثورة. راح نحكي دقيقة بدقيقة ونبين الحقيقة بكل صراحة. إذا انتبهوا معنا وش قال هذا الجزائري ردا على التوانسة. برشا ما يعرفوش اللي منظمة السياحة العالمية مصنفة قدوم الجزائريين والليبيين لتونس نوع من اللجوء مش سياحة. سا سي با دو توريزم. الجزائريين والليبيين مش سياح، هو نوع من اللجوء. الاستفادة الاقتصادية منهم تقريبا صفر. ثورة تو خلينا من قبل الثورة، من الثورة تو شحال فلوس. وتحب تعاون تونس انت وعجبتك تونس يا سيدي، انت عاجبك رئيس الجمهوريه كدوله جزائريه تمتلكين البترول والغاز والثروات والذهب، وعندك اللي ما عندك حتى دوله اقليميه خاصه. ايش عملت مع السلطه في تونس؟ هل اقدمتي على التعاون مع السلطه؟ اعطتنا 350 مليون دولار. بونسوار اتوس، اسف ونهاركم طيب وسعيد. اليوم درت واحد الفيديو لكن مالوغوزمون تبلوك الفيديو هذا، حبيت نعاودو، حبيت الريبوندي على هذا الزوج الشخصيتين العظيمتين للاسف الشديد خريجي المدارس التونسيه. بالرغم ان تونس عندها كفاءات وانا نشهد بهذا، لكن تونس دائما اللي في الواجهه هم وجوه الفقر والميزيريه اللي يجيبوا المصايب للشعب التونسي. المهم يطلع لنا هذا الاول باكبر كذبه في 2025. الجزائريين والليبيون ما يجيوش تونس كسواح فقط، بل يساهموا في الحركة الاقتصادية، يشروا يخدموا ويحركوا السوق. كل اللي يقول غير ذلك يكذب على الناس ويجهل الواقع. ويكذب طالع ويكذب وجهه صحيح وما يحشمش وجايب اخبار هكا من راسه. قال لك المنظمه العالميه للسياحه تصنف الجزائريين والليبيين ليسوا سواح، بل هم نوع من اللجوء او هم لاجئين. تصوروا يا ناس، منظمه العالميه للسياحه تقول هذه الهضره عند من؟ عند هذا المتسرب المدرسي المتخرج من المدرسه التونسيه. للاسف الشديد وجوه الفقر والميزيريه، وجهه صحيح وطالع يحكي عن الليبيين. تصوروا يا ناس، نساء قبل 2010 اروح نذكرك، اروح نقريك يا وجه الفقر والميزيريه. قبل 2010 تتفكر ولا ما تتفكرش؟ تتفكر الالاف والعشرات الالاف التونسيين اللي يعملوا في ليبيا؟ نسيتي ولا ما نسيتيش؟ نسيتي المازوت والليسونس والمواد المدعمه والسلع اللي تجي من ليبيا تدخل تونس قبل 2010؟ نسيتي ولا ما نسيتيش؟ نسيتوا خير ليبيا اللي كان دائما يدخل على تونس؟ ما نسيتي اكيد. قبل 2010 الجزائريون والتونسيين كان بينهم تعاون كبير. آلاف الجزائريون كانوا يشتغلوا في تونس ويجلبوا المواد المدعمة ويشاركوا في الاقتصاد. هل نسيتم كل هذا؟ زيد نفكرك، السلع اللي داخله خارجه على الجزائر والتونسيين داخلين بالشاحنات وبالسيارات يديوا في السلع المدعمه والغير مدعمه والاجهزه في الاسواق الجزائريه. نسيتيها ولا ما نسيتيهاش؟ دروكا طالع بصحينة الوجوه وتقول ان الليبيين والجزائريين ليسوا سواح. كلم انت على الليبيين قبل 50 سنه من مكان شعوب عربيه تركب سيارات فخمه كما الليبيين. ما كان شعوب عربيه شافوا العز مثل الليبيين، لا الخليجيين ولا دول اخرى. الليبيين حتى في عز الازمه تحمل الامنيه يركبوا سيارات فخمه وعندهم النيف وعندهم المسطاش. نتحدى انك تروح شوارع ليبيا وتشوف الفقر وتشوف الميزيريه وتشوف بالروم انا ما عندها مشاكل امنيه. واش عندك 4 5 مخيمات صيفيه اللي ما يرتقيوش حتى الى الفنادق العالميه. لا عندك سياحه تايلانديه، لا عندك سياحه ماليزيا، لا عندك الليبيون حتى هما يدعموا تونس بالمال والسوق. اللي يقول لك انه الجزائر وليبيا ما ساعدوش تونس فهم على خطأ. الحقيقه واضحه، نحن يعني ديما نساندوا بعضنا البعض. سنغافور ولا عندك سياحه دبي، عندك 4 5 مخيمات صيفيه يجيو كليهم الليبيين والجزائريين 4 و5 محتمين. الجزائريين لما بالكثره تاعها اللي عنده اللي ما عندوش يروح الى السوق التونسيه كسائح. قبلتيه ما قبلتيش موجود، هو اللي قاعد يحرك لك العجله الاقتصاديه. الحماص يخدم، الطاكسيان يخدم، اللواج يخدم، اللي تبيع الخبز الطابونه تخدم، اللي يبيع الكيوسك يخدم، بالسيف عليك يحرك لك العجله الاقتصاديه. جاي طالع ويقول لك احنا نحتاجوا الاوروبيين. وينهم الاوروبيين اللي تحتاجهم؟ وينهم الاوروبيين اللي يجيوك؟ ما يجيوك ب 2 سيمان ولا 1 سيمان ب 500 اورو.
منها الركوب ومنها لوتيل ومنها الاكل، ونهار كامل تلحلحلو في اللوتيلات. هاني شفناكم نهار كامل وانتم مهزين لهم تخرجوه من اللوتيل يروح لباب السويقه يروح يشري كسمه يحوس على سوفينير ب1 دينار ويشراها بالسيف عليه. اللي يقول أن الليبيين والجزائريون ليسوا سواح يتجاهل أن وجودنا في تونس يحرك العجلة الاقتصادية، جميعها تتحرك بفضلنا. محتم عليه بالتلحليح تاعكم، ودروك جاي وتصحح في وجهك وتقول أن الجزائريين أو الليبيين لا يعتبروا سواح. وش عندك؟ هاي أعطينا وش عندك. البراكاجات تخرج من لافينيو يحكموك، السراقين والبانديه يبراكيوك. مش انا اللي قلت، هذاك الراديو هذاك اللي تجيبوه في الشارع تاع لافينيو بلقيبه نهار كامل يبكي ويشكي. هاني تحرقنا، هاني تسرقنا، هاني تضربنا، هم قريساونا، هم براكاوجانا. مش انا اللي قلت. والثاني هذاك اللي قاعد كيما الكحبه تاع طماطم هذاك يحكي بالحسره، يحكي بالحسره. واش قال لهم يا ناس؟ قال لهم الجزائر واش قدمت لتونس؟ واش قدمت لنا؟ عطيتونا غير 300 مليون دولار. قول والله تعرف واش معناها 300 مليون دولار؟ راهي اكبر من ربع مليار دولار. ربع مليار دولار، هذه ميزانيه ضخمه جدا لبعض الدول مثل دوله بوراندي والدول الموجوده في الباسيفيك. الجزائر ساعدت تونس بمئات الملايين من الدولارات، أكثر بكثير مما تتصورون. 300 مليون دولار ماشي مبلغ صغير حتى لدولة صغيرة، تعتبر ميزانية كبيرة جدا. راس مالها مليار دولار، دولة كاملة. ما عجبتكش 300 مليون دولار ولا كيفاه؟ حب نزيدك، شوف زيد يحكي، شوف وزيد يحاسب فينا ويقول لك دولة إقليمية وعندهم الغاز وعندهم الثروات وعندهم البترول يمدوا لنا غير 300 مليون دولار. جبتك ونساك شريكي حتى نمد لك أنا فلوسي، أحمد ربي. شي يقول لك شوف صح انت الوجوه، قال لك 300 مليون دولار ما تخلصش حتى أجور الموظفين. قول والله زين ما خلصك أنا أجور الموظفين. ما فهمتش انا، ما في الاتفاقيه الامنيه والمخابراتيه والاقتصاديه اللي دارتها الجزائر مع تونس، والجزائر اللي تحمي الحدود التونسيه الغربيه واللي ساعدتكم باش تخرجوا من الازمه الامنيه اللي ضربت تونس قبل بعد الثوره التونسيه. وين هذه كل نسيتيها؟ نسيتوا المليار دولار اللي في عهد بوتفليقه اللي كان يتسرق من الخزينه الجزائريه باش يدخل لتونس. الجزائر ساعدت تونس بمئات الملايين من الدولارات، أكثر بكثير مما تتصورون. 300 مليون دولار مش مبلغ صغير حتى لدولة صغيرة، تعتبر ميزانية كبيرة جدا. في الأخير كل ما قلناه يؤكد أن الجزائر دولة قوية، شريكة حقيقية لجيرانها، ما يهمهاش الكلام الفارغ ولا الادعاءات الكاذبة. كل ما تقدمه لتونس ولا أي شعب عربي يعتبر واجب أخوي. ما نسمحوش لأي واحد يشوه صورة الجزائر أو يقلل من التضحيات تاعها. المسؤولون الجزائريون ما يطلعوش للكاميرات ويقول لك الكلام الفارغ، لأنهم يحكموا بالعمل مش بالتصريحات. أما عندكم المسؤولون يظهروا على التلفاز ويحاولوا أنهم يقلوا من قيمة الجزائر والمساهمة تاعها. وشكرا لكم خوتي المشاهدين على مشاهدة الفيديو.